الحمد لله الذي جعل كتابه إلى كل خير هاديا، ومن كل داء شافيا، وعما سواه مغنيا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. رئيس الاحتفال المبجل، وأساتذتي الأجلة، وزملائي الأعزة، أريد أن أخطب أمامكم خطبة مهمة حول الموضوع القرآن الكريم. أيها الحاضرون، إن القرآن الكريم هو أول مصدر من مصادر الشريعة الإسلامية، ومعجزة الإسلام الخالدة، وإنه نعمة باقية، وعصمة باقية، وحجة بالغة، ودلالة دامغة، وهو شفاء لما في الصدور، والحكم العدل عند مشتبهات الأمور، وهو الكلام الحق الجزل، والفصل الذي ليس بالهزل. بهرت بلاغته الألباب، وظهرت فصاحته على كل مقول. قال تعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض زهيرا. إخواني وزملائي، إن القرآن الكريم أنزله الله تعالى في هذا العالم ليكون منهج حياة هي خير حياة وأسعدها، ومرشدا إلى سبيل هي أقوم سبيل وأنجحها، يهذب النفوس ويزكيها، ويقوم الأخلاق ويعليها، يقود من اتبعه إلى سعادة الدارين، وينجيه من شقاوة الحياتين. قال تعالى: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، وقال: إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، فلا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. إخوة الإيمان والعقيدة، إن القرآن الكريم هو محور الأمة الإسلامية، وقلبها النابض الخفاق، ومرجعها الأم الأصيل، ومحركها المؤثر الفعال. قد ربط الله مصير هذه الأمة بهذا القرآن، ففيه عزتها وكرامتها وسعادتها وهناؤها ونجاحها وفلاحها. لقد جاء في الحديث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، فمن قدر هذه النعمة العظيمة الجليلة حق قدرها، وقام بالقرآن آناء الليل وأطراف النهار، وطبق أحكامه ونفذ قوانينه على حياته، فهو فائز بسعادة الدارين. ومن تغافل عن هذا القرآن ولم يؤد حقه، فهذا القرآن حجة عليه، وذلك هو الخسران المبين. فعلينا أيها الإخوة أن نعمل بما جاء في القرآن، ونجعله دستورا لحياتنا الفردية والجماعية، ونسلك على دربه ومنهاجه، ونعيش وفق هدايته. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.